يسعد صباحكم، كيفكم؟ رح نعمل دجاج wings وحعمل جوانح مقليين. okay، خلطة البروستد بس بدون طحين. يلا نشوف كيف حنجهز الخلطة. يسعد صباحكم، كيفكم؟ اليوم بدنا نعمل جوانح مقلية وبدي اعمل barbecue sauce. okay، هلا غسلتهم فركتهم بالحامض والخل ونظفتهم منيح. هلا بدي احط لهم بهار ابيض، ما تحطوا بهار اسود لانه البهار الاسود بيخليهم يطلع لونهم غامق. بهار ابيض، 7 بهارات، شوي قرفة ناعمة، شوي بابريكا، هاي حرة، فيكم تحطوا بابريكا حلوة، او اذا عندكم فليفلة حمرا ناعمة كمان حطوا شوي، ملح، وهاي جوزة الطيب كتير بتعطيها نكهة طيبة للدجاج المقلي، وهاي زنجبيل ناعم شوي. وهلا بدي خلطهم منيح، بنخلطهم هيك بهالطريقة تنسيف، او فيكم تفركوهم هيك انتو لتتأكدوا انه كلهم صار البهارات فيهم. وهلا بدي رشة بسيط فانيليا، هيدا كتير بيعطيهم طعمة طيبة وببين كأنه البروستد جاهز من برا. okay، هون قشرت بطاطا قطعتهم هيك بهيدي المقطعة، قطعة مقطعة قطعتهم هيك، بدي اقليهم هلا. هون لنعمل الصوص بنحط عسل، نحط barbecue sauce، بحط شوي حر إذا بتحبوا الحر. هلا هيك خلصوا. هلا بدنا نقلي البطاطا بالزيت تاع الدجاج مشان ياخد كل الخواص تاعه. بسم الله. هلا بنحط الصوص على النار شوي لحتى يغلي. وهلا بعد ما غلى الصوص شوي بنحط هيك الجوانح فوقهم وبنحركهم كتير منيح حتى يصيروا كلهم صوص سخنين. وهلا خلصوا، بحط هيك شوية سمسم على وجههم. هلا بدي احط حدهم البطاطا، شكلهم بشهي، طعمتهم كتير طيبة. ايدك عملتوهم بال soya sauce والسكر. ليكوا كيف صارت البطاطا، هلا بتكون اخذت طعمة الدجاج. وهلا خلصوا هيك. هلا عملت توم مع حامض، يلي بده بياكل توم مع حامض. صحتين.